وكامل متابعين 4Kids، مرحبا بكم. كل الاطفال تجيو ترسموا وتنميوا المواهب تاعكم وتتعلموا حاجات جدد. كيما رانا دوكا في عطلة الصيف، دراري صغار يحوسوا وين يروحوا، يحوسوا واش يديروا في العطلة هذه، et les parents تاني يحوسوا وين يحطوا ولادهم، وين يخلوهم انهم ينميوا المواهب تاعهم ويكتشفوا المواهب تاعهم surtout. Donc في l'atelier تاعنا هنا مارسي ستوديو نعطيو الفرصة للاطفال و surtout les grands تاني انهم يبدلوا الجو، انهم ينحيوا على روحهم، انهم يرسموا، يخلطوا ب les couleurs et tout. Donc مع Vertex aussi اللي يعاونونا بزاف في ال côté تاع الادوات تاع الرسم والادوات المدرسية ثاني. Donc عاونونا بزاف ولقينا عندهم بزاف الخيارات، وفي la peinture، soit في la peinture، soit في les crayons de couleur، soit في les règles، de tout، كاين de tout في les papiers et tout. Donc voilà، اللي يجوا يقدروا يكتشفوا ثاني ال Vertex واش فيها والعالم تاع Vertex.